صباح الخير، صباح الورد. اعذرونا ما جاي ننزل ستوريات، ليش؟ لان لابس شف. دائما من اطلع برا لابس شف، هذا شف ما اقدر ادس بالستوري. فهسه مطلع تك اصبع بس الكبير من هذا الشف، يعني بس هذا الابهام، ودايسه ودا اصور لكم ستوري. ليش؟ يعني جنب هذا الخضار الحلو صايره بياض، والحديقه كريسمسيه صايره كلها ثلج. فقلت انزلكم ستوري اصبح عليكم واشوفكم الجو يمنا قد حلو. بارده بس مو كلش بارده، يعني -2 -1 0. الله يساعد الناس اللي قاعده بالاماكن البارده كلش، -20 و -30. بس هي شنو شهر شهرين وتعدي، نقول لهم لا حد يضوج. وهي هاي الحياه، هي حلاوتها هيك، يوم بارده يوم حاره، يوم شبعانين يوم جوعانين، والحمد لله والشكر على كل حال. القاعة فاضية ما فيها هواي، يوم يزدحم. كل شبالة تسوي حركي نفسك، الحركة بركة، الحركة تريح النفسية. الغوالي مساء الخير. بعد التمرين اخذت لي دوش، وهسه على هذا الجهاز جاي يفرش لي ظهري ورجلي، ومن تحط ايدك كم يفرك لك ايدك، والوضع لوز وجوز. وهاي القاعة طبعا شباب تبقى مفتحة للصبح ما تعزل ابدا، 24 ساعة مفتوحة. فهي هاي احلى شيء بالحياة. طبعا بهاي السنة اللي صارت 2022 اوروبا بدأت تهتم بالرياضة كلش هواية، وخلت القاعات تفتح 24 ساعة، وصار اقبال مو طبيعي على الرياضة. صغار وكبار ما شاء الله كلهم رياضيين، ولا واحد ما يمارس رياضة. انا والبطلة لارا لا كملنا تمرين، طلعنا الطاقة السلبية من الجسم. هي ماكو بس قلنا خاف الهنية تجي دفرناها. الدنيا ليل طبعا الساعة 10:15 وكملنا. وهاي الشجرة مال كريسمس بالقاعة، وهاي الهدايا جايبين لنا اياها. يلا لا رشيلي، لا صدقت اخوي هسه يجي من الشرطة. تحياتنا لكم ونتمنى لكم الصحة والعافية، واللايك والشير والسبسكرايب لكم متناوين.